بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. صباح الفل، صباح الهنا، صباح الرضا على أحلى ناس في الدنيا. وحشتوني جدا جدا. النهاردة هنعمل مع بعض بقى شوية فول كده مدمسين إن شاء الله بتكات حلوة جدا وبسيطة جدا، مش هياخد منك أي وقت خالص. بسيط جدا يا جماعة وهتحبوه بطريقتي إن شاء الله، وهياخد وقت بسيط جدا عن ما انتي بتعمليه. وهتشوفي الطريقة سهلة وبسيطة جدا. اوكي. طيب انا اهم حاجة بس في الفول يا جماعة، عايزين تسويته صح ويطلع معاكم حلو قوي. ما تحطوش كمية الفول اكبر من كمية الفوالة اللي انتوا بتستخدموها. يعني انا ده جربت فيها ان اعمل فيها كيلو، طبعا كانت مليانة كتير جدا. فالفول بقى طبعا لما بيستوي بيتمدد معانا، فبيبقى رخمة شوية بتبهدل الدنيا. فانا يعني خليت النهاردة هشتغل معاكم في نص كيلو فول بس، ونجرب الطريقة عشان الفوالة تكون واخدة راحتها جدا في العمايل والتسوية، ويطلع معاكم ناجح وحلو جدا. يبقى هي دي التكة المهمة جدا، ان انتوا ما تخلوش الفول اكتر من الحاجة اللي انتوا هتسووه فيها. فده بالنسبة لها نص كيلو حلو جدا. تمام. طيب هناخد الفول ده، انا غسلته كويس جدا، هناخده معانا هنا. بسم الله ما شاء الله ولا قوة الا بالله. هنفضيه كده وارجع لكم. يا حبايب قلبي، انا فضيت الفول بتاعي. هعمل حاجه بسيطه ودي هتبقى خطوه اولى ليا. هعمل ايه؟ هنزل بالميه المغليه. ما شاء الله ولا قوه الا بالله. اهي يا حبايبي، نزلت بالميه المغليه. والكلام ده انا هسيبه كده من غير اي حاجه خالص لحالها كده، من غير ما احطها على النار لمده ساعتين اتنين مع الميه المغليه اللي انا حطيتها. وهنغطي عليه كده ونسيبه اهو. تمام كده اهو. هسيبه هنا كده لمده ساعتين اتنين، وبعد كده نرجع اقول لكم تعملوا ايه في الفول. تحطوه على النار، مش هياخد منكم تقريبا نص ساعه، ساعه بالكتير، ساعه الا ربع. يعني تبع برضو حبه الفول، او الفوله بتستوي امتى وازاي، بتبقى انواع مختلفه. فاحنا هنسيب ده ساعتين في الميه المغليه. انا غاليه الميه في الكاتل يا حبايب قلبي، وحطيت عليها، حطيتها على الفول، وهسيبه ساعتين وارجع لكم نقول لكم هنعمل فيه ايه. ورجعت لكم بقى يا حبايب قلبي بعد ساعتين اهوت من اللي حطينا الفول. مش قلنا ساعتين لسه؟ شوفوا البخار ما شاء الله. بصوا حبايه الفول عملت ازاي، اتمددت، فردت شويه ولونها اتغير. بصوا. تمام. طبعا انا هحتاج له هنا، في ناس بقى بتحط عدس وتحط حاجات كتير. انا بحط نص ليمونه، طماطمايه، واربع فصوص توم او 5 فصوص توم، وميه تاني مغليه للتزويد يعني. فهنحط هنا الطماطم. بسم الله الرحمن الرحيم. نص الليمونه، التوم، وهزود جزء بس ميه مغليه اهي. وهنسيب الموضوع ده بالظبط ممكن ساعة عشان نضمن ان احنا هناكل احلى فول مستوي جدا زي الزبدة، وهيكون شكله حلو جدا معانا. ويا جماعة لو سمحتوا ما تزودوش الفول مية ساقعة. ما بتزودوا الفول مية ساقعة حبة الفول بتسمر ومتبقاش حلوة خالص. بصوا هنا الفول عاملة ازاي، فتحت لونها ازاي. بصوا بصوا. فهنفضل محافظين على اللون ده. تعالوا بقى نحطها على النار ونسيبها بقى كده مع نفسها ساعة كاملة، يتخمن الفول كده ويبقى حلو جدا وتاكلوا احلى طبق فول. تعالوا بينا. بصوا يا حبايبي الفول بتاعي بقى ما شاء الله ولا قوة الا بالله. بصوا اللون عامل ازاي بتاع الفول، مستوي زبدة اهو اهو. ما شاء الله ولا قوة الا بالله، تحفة. شوفوا اللون عامل ازاي، شوفوا اللون، ما اسمرش معانا ولا اي حاجة خالص. بصوا كده استوى معانا. هنطفي عليه النار بقى اهو. هنا بقى حبايب قلبي انا عايزه اعمل طبق فول. انا بحب شويه اضربه في الخلاط نص ضربه كده. بسم الله الرحمن الرحيم. بصوا الفول يا حبايبي اهو. بصوا منظره، انا راضيه ذمتكم. ما شاء الله ولا قوه الا بالله، تحفه. بالثوم بطماطم بكله كله اهو. تمام اهو. كفايه قوي كده. تمام. شويه ميه بس عشان تمشي الخلاط شويه. اوكي. هحط هنا كميه من الطحينه. ما شاء الله ولا قوه الا بالله اهي. هحط كميه من الطحينه، حوالي معلقتين طحينه. تمام.
هحط حبة من الكمون، تمام، حبة من الملح، اوكي، وهضرب ده ضربة كده بسيطة في الخلاط. كده احلى طبق فول. هنفرقه بقى مع بعض كده، تمام. بسم الله الرحمن الرحيم، بسم الله الرحمن الرحيم. هفرقه كده معاكم اهو. بصوا بصوا الفول يا جماعه، بصوا لون الفول، والله العظيم تحفه تحفه بجد، يعني مش كلام اهو. طيب انا حابه احط عليه زيت بقى اهو، بصوا. طيب ايه رايكم في طبق الفول ده بقى؟ ايه رايكم فيه؟ ورجعت لكم يا احلى ناس في الدنيا مع احلى طبق فول عملناه مع بعض بالطحينه والكمون، وحطينا الزيت في الاخر، تمام. انا بفضله كده يا جماعه بصراحه. في ناس تانية بتفضله حب زي ما هو كده مع رشه الكمون والزيت والملح وعصره الليمون. وهنا انا عامله لفت اهو، بس انا ما وريتكوش طريقه عمل اللفت اللي انا بعملها. هو اتخلل تقريبا خلاص، حطيت له سلقه البنجر وحطيت له بنجر، ما شاء الله شايفينه شكله تحفه اهو. الفول بتاعنا اهو يا جماعه، ما اخدش مني حاجه، ما اخدش وقت خالص. الطعم والله العظيم تحفه، تقدروا تعملوا للولاد عشان الفول فيه قيمه غذائيه عاليه جدا. وهنا اللي بالنسبه للناس اللي ما بتحبهوش مطحون وبتحب تاكل حبايات الفول صحيحه، حطيت له زيت وكمون، وهنا الليمون، عصره الليمون، وهنا الفول اللي اتعمل في الخلاط بالطحينه. ممكن اعمل فول بالقشطه، ممكن اعمل فول بالبسطرمه، فول بالسجق، اي حاجه انتوا تحبوها. لكن انا بصراحه ما بحبش اكل غير الفول ده معمول بالطريقه دي بالطحينه والزيت والليمون والكمون، بيكون تحفه، طعم رائع. طيب ما اخدتش مني اي وقت خالص، ولا اتبهدلنا في عمايل الفول زي ما الناس بتحس ان هو بياخد وقت طويل جدا. انتي بس اغسليه كويس ونقعيه في ميه مغليه لمده ساعتين اتنين، بيطلع معاكي احلى فول. بصوا يا جماعه، شوفوا المنظر بتاع الفول عامل ازاي، رايق جدا، الحبايه مستويه صح ومع ذلك متماسكه. واللون اهوت يقول لكم الشكل عامل ازاي. طيب انا النهارده ما استحقش على احلى فول مدمس ان انتوا تقولوا لي احلى يم يم يم. يلا اعملوا لايك وشير وفعلوا الجرس، بحبكم في الله، والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.